مشاهدي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه طبيعيه وفعاله كتصلح لنزله البرد وكتصلح للبلغم وزوينه، يجربوها، وانتي بيوتيك وصحيه. وهاد الوصفه كتكون من مكونين: من اللفت الابيض، اللفت اللي كنديرو في الكسكسو، ومن السكر كلاصي بودره. وانا غادي نغسل هاد اللفت ونرجع معكم. من بعد ما نقينا اللفت ديالنا، حيدنا القشره وغسلناه، كنحكو فيه الحكاكه. اللي بغى يطحنو في الطاحونه يطحنو، كنحكو بهذا الشكل مزيان. من بعد ما حكينا اللفت ديالنا غنزيدو عليه سكر كلاصي، داكشي اللي بغيتو. السكر كل ما زدتو السكر بزاف كل ما كيخرج لي كيفتعل السكر مع اللفت، وكيخرج داك السيرو اللي بغينا. كتحركو على هذا الشكل مزيان بحال هكا تيندمج مع بعضو، وغادي تغطيوه وتخليوه حتى يطلق هذاك السيرو ديالو. وحنايا شنو بغينا داك السيرو نشربوه. وراه مزيان هاد اللفت والسكر كلاصي، راه مزيان للسعال، كيصلح لمرض السعال، وكيحيد البلغوم، وكيقضي على البرد في الجسم كله. وفيه الاملاح المعدنيه، وفيه الكالسيوم، وفيه فيتامينات كثيره، وهو احسن من داك الدوايات وداكشي. وراه كيصلح للدراري، تصلح للاطفال، وتصلح للكبار والصغار. غير استعملوه، ما تخافوش منه، مزيان للصدر بصفه عامه. وكنتمنى منكم خوتي وحبابي تدخلوا عندي لقناتي وتفعلوا لي الجرس وديروا لي ابوني، بارطاجيو هذا الفيديو مع الحباب والصحاب. وبسلامه عليكم، فضلا وليس امرا. بسلامه عليكم، خليت لكم الراحه.